ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم شيماء. لو لسه اول مره بتشوفوني انزلوا اعملوا سبسكرايب، اشتراك العلامه الحمراء اللي جنب الاسم، وكمان فعلوا الجرس على علامه الكل عشان يوصلكم اشعار بكل فيديو بينزل في القناه. وما تنسوش تعملوا لي لايك للفيديو ده. النهارده هتكلم معاكم عن منتجات لازم تكون موجوده معاكي في روتينك اليومي في الصيف او في الشتاء، فلازم تكون موجوده معانا يوميا، مش هنستغنى عنها ابدا. بس طبعا باختلاف المنتجات اللي انا هتكلم عنها، انت بتجيبي الحاجه اللي بتعجبك والمناسبه كمان لنوع بشرتك. انا هتكلم معاكم عن المنتجات اللي بستخدمها واسعارها، وفي حاجات كتير بقيت اجيبها من الصيدليات عشان اضمن جودتها وان هي تكون امنه للبشره وفي نفس الوقت طبيه، مش بتسبب اي ضرر للبشره. وكمان انا نوعيه بشرتي مختلطه مايله للدهنيه، فهتكلم معاكم عن كل حاجه للعنايه بالبشره، الشعر، الجسم، وده موجود واساسي معانا كل يوم. اول حاجه هتكلم عنها، طبعا اول ما بنصحى من النوم لازم ان احنا نغسل بشرتنا باي نوع غسول مناسب لنوع بشرتنا. يعني ده انا بستخدمه ستارفل، لسه بقالي فتره كده بستخدمه، حلو قوي. هو جل ينفع للبشره الدهنيه والبشره المختلطه، فمناسب جدا. فيه ساليسيليك اسيد بيفتح البشره وبيساعد على تنقية البشره من الحبوب، لان فيه كمان تي تري اويل اللي هو زيت شجره الشاي، يعني انتي بكتيريا، بينقي البشره. فهو حلو قوي، وكان سعره 105 من الصيدليه وحجمه 200 مللي. وفي غسول تاني انا كنت استخدمته كده من فترة، ومهما اتكلمت عنه تحفة بجد للبشرة. طبعا معروف وناس كتير اتكلمت عنه، بنشوفه على صفحات الفيس. انا كنت شارياه من الصيدلية، كان عرض. الغسول اهو. طبعا بصوا انا مخلصه لحد فين، بس انا سبت شويه دول عشان اعمل لكم عنه ريفيو. هو اسمه ارجنتو كلير، وطبعا طبي وامن جدا للبشره، وينفع برضو لكل انواع البشره، ومناسب برضو للبشره الدهنيه والمختلطه، وهو قوامه زي الجل، وبرضو بيفتح البشره وبينقي البشره من الحبوب. بجد تحفه قوي. حاليا انا مش عارفه سعره كام، بس هو سعره بيتغير كل فتره. بعد كده طبعا هنستخدم معجون اسنان، يعني غسلنا بقى بشرتنا لازم نغسل اسناننا. انا بستخدم المعجون ده بتاع كلوز اب، بقالي فتره ماشيه عليه اللون اللي هو الاخضر ده او الاحمر، حلو جدا، بيدي كده النفس انتعاشه حلوه، وكمان بيساعد على تفتيح الاسنان. بعد كده طبعا بنستخدم المنتجات بقى بتاعه العنايه بالبشره. خلاص استخدمنا الغسول والمعجون، نطلع بقى عشان نستخدم بقى الترطيب بتاع بشرتنا او الروتين اليومي اللي احنا بنعمله، الروتين الصباحي طبعا للبشره. من الحاجات المهمه برضو اللي لازم تكون في روتينك الصباحي سيرم فيتامين سي او فيتامين سي سيرم. اي نوع بتفضليه او اي نوع تحبيه، سواء بقى غالي او رخيص. انا بستخدم الفتره دي السيرم ده من ديزار، حلو قوي، كان سعره 130 جنيه، وحجمه برضو حلو، حجمه 30 مللي، حجمه 30 مللي، وانا مخلصه فيه كتير، يعني انا مفضلش فيه غير حبه صغيره قوي. طبعا لو بتستخدمي السان سكرين ده بيزيد من فعاليه السان سكرين او السان بلوك، كريم الحمايه من الشمس، وكمان بيدي بشرتك كده نضاره وتفتيح، وفي نفس الوقت بيزيل اي بقع موجوده في البشره. فطبعا مهم جدا يكون في الروتين بتاعنا الفيتامين سي سيرم اللي احنا بنستخدمه. اي سيرم فيتامين سي عندك تقدري ان انت تستخدميه. بعد السيرم بقى بنستخدم ترطيب للبشره، اي كريم ترطيب برضو مناسب لبشرتك. ده الكريم ده اسمه هيبتا بانسينول، هيبتا بانسينول، كريم مناسب لجميع انواع البشره، ريحته كده خفيفه، فيه ريحه بسيطه قوي، مش بيسبب اي حساسيه، وكمان مرطب تحفه، وكان سعره 35 جنيه. بتاع سوري، بعد المرطب بقى بستخدم اي سان سكرين عندي او كريم الحمايه من الشمس. بقالي فتره ماشيه على انفينتي لوشن، ده تحفه، كنت جايباه كان عرض ب 180 جنيه العبوتين، يعني جبت العبوه ب 90 جنيه. فمن الحاجات الحلوه قوي، بيفوق البشره بسرعه جدا، يعني بتمتص البشره بسرعه جدا، ومش بيسيب اي طبقه. حلوه قوي يا بنات بجد، وحجمه 120 مللي. بعد
بعد كده بقى لو بتحطي فاونديشن تقدري تحطيه او كونسيلر او اي حاجه من دي. انا ما بستخدمش بصراحه المنتجات دي لبشرتي او الحاجات اللي هي بتاعه الميك اب. فبحب ان بشرتي تظهر كده بلوك طبيعي. بعد كده بستخدم الكريم ده اللي هو بتاع التفتيح، ده عظيم جدا للبشره، تحفه، بيفتح البشره وهتلاقي معاه نتيجه ملحوظه، بيوحد لون البشره وفي نفس الوقت بيفتح بشرتك. وكنت جايباه من الصيدليه، سعره 55 جنيه وحجمه حلو، حجمه 50 مللي. او تقدري تستخدمي الكريم ده اللي هو بتاع جرنيه فيتامين سي، كنت برضو ماشيه عليه فتره. هو بيساعد على توحيد لون البشره، بس انه بيفتح البشره وكده لا، هو كان بيديني برضو يعني مظهر صحي لبشرتي، وكنت بحس ان بشرتي برضو لونها كويس. بعد كده بقى بتستخدمي اي نوع تنت يديكي لوك كده حلو ولوك طبيعي وبشرتك تبقى مصحصحه. التنت ده انا عاملاه في البيت، تقدري تستخدمي اي نوع تنت عندك، نقطتين كده وتحسي ان بشرتك فريش كده وشكلها صحي ونضر. بعد كده طب ضروري جدا نرطب بشرتنا الصبح وبالليل. اي ليب بالم برضو عندك تقدري ان انت تستخدميها. ومن الحاجات الاساسيه بقى اللي لازم تكون في يومنا الشاور الصباحي او الشاور اليومي، اللي هو الصبح بقى كده لو انت نازله الشغل، رايحه الجامعه، بتاخدي دروس، رايحه المدرسه، لازم كده تاخدي شاور الصبح كده بارد في الجو الحر اللي احنا فيه ده. وتستخدمي اي نوع شاور جل عندك بتحبيه. انا الفتره دي بستخدم الشاور جل ده بتاع مود، تحفه قوي، ودي تاني برفيوم او تاني ريحه اجربها منه، حلو وناعم كده على البشره وبيسيب بشرتك كده مترطبه ومش بيجفف البشره ابدا. فبصراحه حلو قوي، وسعره 65 جنيه من الصيدليه وحجمه 750 مللي، فهيقعد معاكي كتير. بعد كده طبعا ضروري ان احنا نرطب بشرتنا او نستخدم اي بودي لوشن بنحبه. البودي لوشن ده بتاع لونا، تحفه قوي بزبده الكاكاو، ريحته حلوه، ينفع للايدين والجسم، فريحته حلوه وبيسيب بشرتك كده ناعمه ومترطبه. وكمان حجمه 300 جرام، فهيقعد معاكي كتير، وسعره 80 جنيه. بعد كده واساسي معانا يوميا يكون معانا سواء قاعدين في البيت او خارجين، وهو الديودرنت او مزيل العرق. ده تالت نوع استخدمه من دوب، تالت عبوه يعني. استخدمت قبل كده اللي هو بجوز الهند، واستخدمت اللي بالرمان، وبعد كده رحت للريحه بقى بتاعت دوب الاساسيه اللي هي المنعشه دي بتاعت كريم دوب بقى بتاع زمان. ارجعوا للحاجات دي، تحفه قوي. سعره 45 جنيه وبيقعد معاكي كتير، وكمان بيخلي بشرتك كده محميه ومفيش اي ريحه عرق، فاحنا كده هنبقى زي القمر ونضاف جدا. ودي من الحاجات اللي هي بتبين البنت نظيفه ولا لا. فصدقوني لو عملتوا الخطوات دول هتبقوا زي القمر يعني، ونضاف جدا وحلوين. وطبعا لازم نغير اللبس بتاعنا سواء داخلي او خارجي يوميا. ما ينفعش ابقى نزلت باللبس مشوار طويل او طول اليوم بره او كام ساعه وارجع تاني يوم انزل بيه الشغل او المدرسه او الجامعه. لا طبعا لازم نغير اللبس بتاعنا ونخلي، وطبعا نغسل اللبس اول باول، حتى لو في شويه ميه كده باريا، نخلي ريحته كده منعشه وننشره في الشمس، هيبقى حلو قوي وهنبقى نضاف جدا. بعد كده بقى طبعا لو مش عايزه تستخدمي اي بودي لوشن، تستخدمي البيبي اويل ده. ممكن تستخدمي البيبي اويل ده بتاع جونسون، الريحه دي تحفه بجد يا بنات. وده العبوه اللي هي الحجم ال 200 مللي، سعره 70 جنيه او 75 تقريبا 70 جنيه، بس بجد ريحته حلوه قوي، بيرطب البشره وبيسيبها لمعه كده، فترطيبه عميق جدا. طبعا كنا بنستخدمه لبشره الاطفال، فامن جدا، وبشتريه برضو من الصيدليه، وموجود طبعا في كل المحلات. ضروري جدا طبعا يكون معانا كريم كده لترطيب ايدينا، بيخلي بقى ايدينا كده ناعمه ومترطبه ومحميه، مفيهاش تجاعيد طول ما بترطبي ايديكي، سواء بتغسلي المواعين، بتغسلي غسيل، بتعملي اي حاجه، دايما تخلي الكريم جنبك بتاع الترطيب. انا بستخدم الفتره دي كير اند مور، الكريم ده تحفه للترطيب، ينفع للايدين والرجلين وللجسم، بس ما تستخدموش على بشرتك. ريحته حلوه قوي بالكوكيز والفانيليا، ريحته تحفه. العبوه دي انا كنت جايباها اول ما نزل يعني، ولقيته كان ب 40 جنيه، بس في منه يعني محلات بتبيعه ب 25 جنيه تقريبا نفس الحجم ده، فهو حلو قوي، ضروري يكون عندك.
سواء في الشتاء او في الصيف ضروري جدا ان احنا نرطب بشرتنا وخصوصا ايدينا ورجلينا وجسمنا زي ما قلت لكم. يعني خلوا المرطب ده صديقكم اليومي سواء في الصيف او في الشتاء. طبعا بعد كده نقدر نستخدم الكريمات دي برضو من الصيدليه زي كريم كرباميد او كرباميد او يوري كير، ينفعوا برضو للايدين والرجلين، وكمان بيشيلوا جلد الوزه. لو عندك جلد الوزه في جسمك تقدري ان انت تستخدميه، هيرطبوا طبعا وهيساعد على التخلص من جلد الوزه. سعرهم برضو في حدود مثلا 20 جنيه 15 جنيه كده، مش هيزيد عن كده ان شاء الله. ولو ما عندكيش اي حاجه من دي تقدري طبعا ان انت تستخدمي الفازلين، وده من الحاجات المتوفره في كل مكان وكمان سعره رخيص جدا، فلازم يكون موجود عندك. او لو الكريم المرطب بتاعك خلص، وطبعا انتوا عارفين اغلب المنتجات بقت غاليه، بس انتوا لو دورتوا صح صدقوني هتلاقوا منتجات متوفره ورخيصه حتى في الصيدليات، وانا بجيب لكم برضو حاجات باسعار رخيصه واقتصاديه جدا وكمان امنه على البشره ومناسبه لكل انواع البشره. بعد كده بقى ضروري جدا شعرنا نهتم بيه، سواء هنستخدم سيرم او كريم، بس لازم شعرنا يبقى مترطب بشكل يومي. نغسله مرتين في اليوم، نعمل له حمام زيت كده، يعني نهتم بشعرنا زي ما بنهتم ببشرتنا وبجسمنا. اي سيرم، السيرم ده انا كنت جايباه برده من الصيدليه اسمه ديفي ب110، بس حلو قوي كده وخفيف، بتاخدي منه بختين كده او 2 بامب او على الكريم بتاعك وتدهني بيه شعرك كله، وبعد كده تسرحي شعرك. ضروري جدا نسرح شعرنا بالمشط او الفرشه الخشب، دول لازم يبقوا اصدقائك يعني وموجودين عندك، ودي من الحاجات اللي بتساعد على يعني بتساعد ان شعرك ما يتقطعش ولا يتساقط بقوه. حتى لو شعرك بيتساقط فهي بتقلل برضو من تساقط الشعر. فمن الحاجات الاساسيه طبعا ان احنا نهتم بشعرنا زي ما بنهتم بكل حاجه في جسمنا. بس كده، لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك. انا حبيت ان انا اقول لكم او الم لكم كل حاجه للموضوع ده والحاجات اللي انتوا اساسيا تستخدموها في الصيف وفي الشتاء وفي الروتين بتاعنا اليومي. اوعوا تنسوا تعملوا اشتراك للقناه، وكمان ما تنسوش تضغطوا على العلامه بتاعه اللايك او زر لايك، مش هيكلفكم حاجه يعني، وانتوا داخلين كده تشوفوا الفيديو اعملوا لايك، يعني مش هياخد منكم وقت ولا هيضايقكم خالص. ويا رب يكون الفيديو عجبكم وافادكم، ويا رب لو حد منكم، يا ريت لو حد منكم استخدم منتج من المنتجات اللي انا اتكلمت عنها يقول لي رايه فيه بكل صراحه. واستحملوني ان انا بصور بالنضاره عشان بجد انا عينيا تعباني ونظري ضعيف، فيعني لو مش بصور باضاءه الرينج لايت فهكون لابساها معاكم في اضاءه الشمس الطبيعيه زي ما بصور معاكم كده في اضاءه النهار. اشوفكم على خير في فيديو جديد ومنتجات ان شاء الله حلوه كده بنستخدمها واقتصاديه، ودايما هجيب لكم بدايل برضو للمنتجات الغاليه، منتجات اقتصاديه وتدينا افكت حلوه قوي لبشرتنا وشعرنا وكمان لجسمنا. باي باي.